السلام عليكم ومرحبا بكم في هذا البث المباشر الذي سنخصصه للجدع علمي، جدع مشترك علمي، ومجموعة من التمارين التي تخص الدالة العددية les exercices sur les fonctions numériques. نبدأ بالتمرين الأول بالنسبة للدرس الذي سنستعمله أو الفيديو الذي شرحت فيه الدرس الذي سنستعمله في هذه التمارين. يمكنكم الرجوع إليه والاستفادة منه. إذا نبدأ بالتمرين الأول. Exercice 1, soit la fonction f de la variable x définie par f de x est égal à x au carré moins 2x moins 1 est une fonction polynôme. Donc هذه دالة حدودية fonction polynôme. A, déterminer l'ensemble de définition de f. مجموعة التعريف. ثم la question 2, calculer les images de moins 1 et 3 par la fonction f. La troisième question, déterminer les antécédents de 0 et 7 par la fonction f. السوابق. السؤال جوج نحددو الصور ديال ناقص 1 و 3 بالدالة f. السؤال 3 تحديد السوابق ديال 0 و 7. إذا نبداو بالسؤال الأول. Donc je vais écrire ici exercice 1. Exercice 1. On a f de x est égal à x au carré moins 2x moins 1. إذن يجب أن نحدد مجموعة التعريف l'ensemble de définition. قلنا في الدرس ديالنا، يمكن لكم ترجعوا له الفيديو السابق، أنه الدوال الحدودية de fonction polynôme cosinus x sinus x مجموعة التعريف فيها هي r, l'ensemble de définition d'une fonction polynôme ou bien du cosinus, du sinus et r. Donc غادي نكتبو هنا d de f هكذا. d de f est égal à r car f هذا هو البرهان est une fonction polynôme. داكوغ، هذا هو التعريف. مجموعة من التلاميذ صيفطوا لي الإجابة باش نصحو وكيمشيو يديروا هنا دلتا ويحددوا فوقاش كتخالف الصفر. فوقاش كنديروا الدلتا وكنديروا فوقاش تخالف الصفر، نحددوا الحلول ديال المعادلة. إلا كان عندنا هاد الحدودية في المقام، لو كانت هاد الحدودية في المقام تما ضروري خصنا نديروا دلتا ونحددوا فوقاش كتنعدم فوقاش ما كتنعدمش باش دوك الحلول نحيدوهم، لأن المقام ديما يخالف الصفر. أما دابا معنا لا مقام لا جدل، دونك معنا حتى شي مشكل. غادي نقولوا مجموعة التعريف هي بمعنى شنو هي مجموعة التعريف؟ هي كاع العناصر اللي عندها صورة بالدالة اف. بمعنى أي عنصر خديته من ار عوضته هنا ناقص 3 جذر جوج بي ناقص 4 5 مليون 100 عوضته هنا نلقى من نعوضو نلقى واحد العدد هنا الصورة ديالو. إذا ما عندنا حتى شي مشكل. فوقاش يكون عندنا مشكل؟ غالبا إذا كان عندنا المقام ولا لاغاسين. دونك هذا هو البرهان اللي غادي نديرو. هذا السؤال الأول، l'ensemble de définition, car on a f est une fonction polynôme. نمشيو لا كيسيون 2. لا كيسيون 2 غادي نحسبوا لي زيماج. بمعنى لي زيماج هما الصور. غادي نحسبوا ليماج دو موان 1 et ليماج دو 3. بمعنى غادي نحسب هكا غادي نحسب الصورة ديال ناقص 1 ليماج دو موان 1. شنو غادي ندير؟ غادي نمشي، لاحظوا معايا شنو كاين هنا. كاين هنا اكس ودرت هنا اكس درت هنا اكس. الوغ إلا غيرت هذا المتغير هذا la variable, si on change cette variable, on va changer ici aussi par داك العدد اللي درنا هنا. دونك إلا درنا مثلا هنا ناقص 1، دوك ندير ناقص 1 ندير هنا ناقص 1 ندير هنا ناقص 1. alors شنو غادي نكتب؟ غادي نكتب موان 1 au carré moins 2 fois moins 1 moins 1. alors شنو درت؟ مشيت بلاصة اكس وعوضت بناقص 1. مشيت بلاصة اكس وعوضت بناقص 1. alors نحسب ناقص 1 au carré عطينا 1، لأن هذا وسئتنا، لأن ناقص 1 مضروبة في ناقص 1 عطينا 1. الناقص في الناقص تولي زائد، تبقى لنا ناقص 1. إلا اختزلنا هاد ناقص 1 مع الواحد بقى لنا جوج. دونك ليماج دو موان 1 est égal à 2 اف موان 1 est égal à 2. بالنسبة للسؤال، نفس السؤال عطانا ليماج دو 3. شنو غادي نديرو في هاد الحالة هادي؟ غادي نمشيو نعوضو ب 3 بلاصة الإكس. دونك نمشيو لبلاصة الإكس ونعوضو ب 3. علاش؟ لأن هنا كاينة اف دو إكس، كاينة إكس كاينة إكس. دابا أنا اف 3، دونك نمشي بلاصة إكس. دونك غير نتوشي هنا، غير نغير هذه باش ما غيرتها اكس بلس 1 اكس ايكغيك نجي نغير هنا ضروري، لان هاد اكس تابعه لهاد الاكس اللي هنا. الوغ غيرت هاد الاكس درت 3. الوغ شنو غادي ندير؟ غادي نمشي ندير هنا 3 او كاري موان 2 فوا 3 موان 1 ونحسب
3 au carré est égal à 9 moins 6 moins 1. لو كان نحسبو هادو غادي نلقاو 2 لأن moins 6 moins 1 est égal à moins 7 9 moins 7 est égal à 2 ونكونو جاوبنا على السؤال الثاني بخصوص الصور les images de moins 1 et 3 par rapport. Maintenant passons à la troisième question, déterminer les antécédents de 0 et 7 par la fonction f. دابا العكس ديال هادي هنا كنحسبوا الصور دابا كنحسبوا لي زونتيزون بمعنى خصنا نقلبوا على واحد العدد حنا نقلبوا عليه باش من نعوضوه هنا نقلبوا على شي عدد نعوضوه هنا من نحسبوا نلقاو 0 عاوتاني نقلبوا على عدد اخر كي نعوضوه هنا نحسبوا نلقاو 7 العكس. نعاود غادي نكتب هنا 2 غادي ندير هنا 3 نبداو بهادي لونتيسيدون لي زونتيسيدون نورمالمون لان يقدر يكونوا بزاف بصح لي زيماج عقلوا هذه لي زيماج كاينه غير وحده اون ايماج تكون غير وحده اما لي زونتيسيدون ممكن يكونوا كثر لي زونتيسيدون 2 بديو دو 0 هكذا. الوغ شنو قلنا حنا ماشي نعوضو هنا كاين اللي مشى عوض عطيني الاجابه اللي صيفطوا لي كاين اللي لقيت انه مشى شد 0 عوض انا نحسب اف دو 0 ما غاديش نحسبوا اف دو 0 لو كان قالوا لنا ليماج حنا ما قالولناش ليماج قالوا لنا لونتيسيدون السابق دونك كاين السابق وكاين غادي نشرحها هنا غادي نشرحها هنا باش تفهموا اكثر. شوفوا معايا هنا الا خدينا واحد الشكل هنا مثلا هذا الشكل هكا مثلا كاين داله دايره على هذا الشكل خدينا هنا مثلا ا هنا شنو غادي يكون؟ غادي يكون بي الوغ هنا هادي نورمالمون اف دو ا الصوره ديال ا هي بي الوغ هاد بي كنسميو ا بالنسبه لبي شنو غادي نسميوها بي غادي نقول هكا بي عاود تذكير لان هادشي كاين في لا فيديو اللي قبل شرحنا هادشي بي كنسميوها هي اللي كنسميوها ليماج ديال من ليماج دو ا بار لا فونكسيون اف سيتادير اف دو ا كتساوي بي. لاحظوا معايا ليماج دو ا بار اف الصوره ديال ا باف هي بي دونك بي كتسمى ليماج. الوغ اشنو كتسمى ا هي اللي كنسميوها لونتيسيدون السابق كاين ليماج هنا وكاين السابق هنا لونتيسيدون دو كوا دو بي بار اف داكوغ دونك هاد بي كتسمى ليماج دو ا اما ا كيتسمى السابق دو بي. الوغ حنا كنقلبوا في هذا السؤال كنقلبوا على لونتيسيدون دو بي كنقلبوا على هاد العدد اللي نوضعوه هنا وكيعطينا بي. الوغ كنقلبوا على واحد العدد ملي كنحسبوا الصوره ديالو في الداله اف كيعطينا زيرو بمعنى ريزولفون نحلوا هاد المعادله ليكواسيون اف دو اكس est égal à 0 خصنا نقلبوا على الاكس باش من نعوضو هنا يعطينا زيرو هذا هو لونتيسيدون خصنا نقلبوا على الاعداد اللي نعوضوهم هنا يعطيونا زيرو بمعنى خصنا نوجدو اكس يعني نحلوا المعادله سيتادير نعوضو اف دو اكس بالقيمه ديالها شحال كتساوي اف دو اكس كتساوي اكس او كاري موان 2 اكس موان 1. غادي نكتب هنا اكس او كاري موان 2 اكس موان 1 est égal à 0. عاوتاني كاين اللي مشى دار هذه متطابقه هامه هذه راه ماشي متطابقه هامه هذه ماشي متطابقه هامه معادله من الدرجه الثانيه ولكن ماشي متطابقه هامه. لو كانت عندنا بلس لاحظوا معايا كانت عندنا بلس تولي متطابقه هامه كاين اللي مشى دار اكس موان 1 او كاري تيكال 0 اكسيتيرا دونك خطا. هذه ماشي متطابقه هامه خصنا نديرو دلتا كامل كنعرفوه قلنا دلتا شنو هي العلاقه ديال دلتا هي بي او كاري موان 4 ا سي اي تيغال بالنسبه لبي هو المعامل لو كوفيسيون دو اكس سيتير موان 2 او كاري. غادي نخلي هاد الموان ديال القاعده هنا غادي ندير 4 وغادي نمشي نعوض ا شحال كتساوي 1 فوا سي تيغال ا موان 1 داكوغ دلتا دونك دلتا تيغال نحسبو دلتا عندنا موان 2 او كاري تيغال ا 4 داكوغ لان واخا عندنا موان هنا لكن او كاري كتمشي غادي نحسبها هنا كاين اللي ما هادشي كاين اللي غلط في هادي نعاود نديرها هنايا ما كان باس تيغال سيتادير موان 2 فوا موان 2 الموا في الموا كتولي بلس جوج في جوج كتولي 4 دونك او كاري الا كانت الموا لداخل بين قوسين لكل او كاري كتمشي ديك الموا. داكشي اللي درت هنا درت 4 نزيد نكمل هنا عندنا زيد ناقص في الناقص كتولي زائد دونك كتولي هنا زائد نكتب زائد هنا 4 في 1 في 1 هي 4 كتساوي لنا 8 supérieur strictement à 0. Par suite x ou bien est égal à moins b moins la racine delta sur 2a نحسبو هادي ou bien بعد نديروها نبدا نحسبو هادي. كاين جوج ديال الحلول هنا لان دلتا موجب هادشي درنا في الدورة الاولى دونك دلتا غادي يكون موجب
دلتا موجب، دونك غادي يكون عندنا جوج ديال الحلول. الوغ شنو غادي ندير؟ نعوض موان بي. عندنا بي كتساوي موان دو، لاحظوا معايا موان بي كتساوي بي كتساوي موان دو، دونك غادي ندير موان في الموان تولي لي دو باش ما نغلطوش. راه كاين اللي كيدير هذا الخطا هذا كيحط موان دو. لاحظوا معايا كاين موان بي، و بي هي ناقص اثنان، إذا ناقص مع الناقص تولي زائد. موان راسين 8 2 فوا 1 سيتادير 2 فوا 1، ديروها 2 فوا 1 باش تبقى هنا ايتيغال. هادي كتساوي لنا 4 في 2، لاحظوا معايا 4 في 2 هاد 8 كتساوي 4 في 2، دونك ممكن نكتب هنا 2 غير باش نبسطو صافي. 4 يعني لا راسين دو 4 يعني 2 لا راسين دو 2. نعاود قلنا هاد 8 هادي هي 4 في 2، هاد 8 هي 4 في 2 وجيت 4 هي 2، نقسمو على 2. الوغ إلا قسمنا هادي على هادي وهادي على هادي تبقى لي 1 ناقص لا راسين دو 2. داكوغ يعني نقسم 2 على 2 هي 1 وناقص يدير 2 على 2 نختزل تبقى لي 2. دوك انا شنو درت؟ حاولت نفوت واحد المرحله، نتوما حاولوا من تخدموا خصكم تبسطوها بالله عليكم. او بيان دوك حنا لقينا واحد لونتيسيدون، قلنا ما كاينش ان سول لونتيسيدون، ممكن يكونوا بزاف. دابا شنو درنا هنا؟ قلنا لي زونتيسيدون دو زيرو، لقينا واحد لونتيسيدون هو 1 موان راسين دو 2. دوك الا عوضناه هنا غادي نلقاو زيرو اف دو زيرو، باسكو هذا سي لا سوليسيون de l'équation x f de x est égal à 0. هذا راه من بين الحلول ديال f de x est égal à 0، بما الا عوضنا هنا عطينا 0. هو لقينا واحد لونتيسيدون، بما ان دلتا كبير من 0 ديك عندنا ان اوتر انتيسيدون لو دوزيام، ou bien x est égal donc moins b. هنا غادي نديرو بلوس لا راسين دلتا سور 2a هاي تساوي لنا نفس الطريقه بلوس، غادي غير نغيرو هاد الاشاره نردوها بلوس 8 سور 2 اللي هي 2 بلوس 2 راسين دو 2 سور 2. نفس الطريقة درنا هادي على هادي وقسمنا هادي على هادي تولي لنا 1 بلوس راسين دو 2. الوغ كاينة جوج ديال الحلول لهاد المعادلة. فينالمون لي زونتيسيدون نكتبوها هكا أحسن، لي زونتيسيدون دو 0 par la fonction f et 100 plutôt 100 لأن كاين جوج 1 موان راسين دو 2 et 1 بلوس راسين دو 2. دونك عندنا جوج ديال الحلول هما هادو، جوج ديال لي زونتيسيدون كاين جوج. داكوغ الوغ هنا قلنا باش نوجدو لونتيسيدون خصنا نقلبو على واحد الاكس اللي نعوضو هنا يعطينا زيرو، هذا هو لونتيسيدون. بار كونتر ليماج ساهله كنعوضو ديريكتومون. الا قالوا لنا بحال هنا قالوا لنا حدد لي زيماج دو موان زان اي 3، دونك نحسبو لي زيماج عادي نعوضو هنا وكنلقاو النتيجه. اما لي زونتيسيدون لا، خصنا نقلبو على واحد العدد الصوره ديالو كيعطينا زيرو. نمشيو دابا في نفس السؤال لا كيسيون 3 لي زونتيسيدون دو 7. الوغ شنو غنديرو؟ نفس الطريقه اللي درنا هنا، غادي نديرو ريزولفون ليكواسيون. دونك شنو غادي نديرو؟ باش نكتب واخا نكتبوها اف دو اكس ايت ايكال ا 7. الوغ خصنا نقلبو على لي زيكس اللي الصور ديالهم كيعطينا 7، خصنا نقلبو على لي زيكس اللي الصور ديالهم كيعطينا 7، هو لونتيسيدون. الوغ شنو غادي ندير دابا؟ نعوض اف دو اكس بالقيمه ديالها. لاحظوا معايا اف دو اكس هي هادي. الوغ شنو غادي ندير هنا؟ دونك x au carré moins 2x moins 1 est égal à 7. Par suite alors هادي ردها هاد 7 ردها من هاد الجهه باش تولي لي équation de deuxième degré. Par suite x au carré moins 2x إلا ردينا تولي لنا moins 1 moins 7 est égal à 0 هكذا. داكوغ ردينا هاد 7 رديناها من هنا تولي لنا moins 7. دو ليكواسيون في التالي شنو غادي تولي؟ غتولي على هاد الشكل هذا. دونك غتولي لنا هنا x au carré moins 2x دونك moins 1 moins 7 هي moins 8 est égal à 0. الوغ ولات لنا واحد المعادله من الدرجه الثانيه حتى هي خصنا نستعملو فيها دلتا. داكوغ ولات لنا معادله من الدرجه الثانيه دونك حتى هي خصنا نستعملو فيها دلتا. قلنا الوغ دابا نخدمو دلتا est égal. نعاود قلنا حنا كنقلبو على لي زونتيسيدون دو 7. لي زونتيسيدون بلوتو هنايا كاينه ا انا غلط. Les antécédents de 7, c'est-à-dire on va chercher les x tels que f de x est égal à 7. On va chercher x tel que f des x est égal à 7. Alors, on va résoudre l'équation f de x est égal à 7. On va remplacer f de x par sa formule. X au carré moins 2x moins 1 est égal à 7.
الوغ هادي باش نحلوها هكا صعيبه، شنو غادي نديرو؟ غادي نرجعو سات للطرف الاخر، ولقينا في التالي على هاد الشكل هذه المعادله اكس او كاري موان 2 اكس موان 8. ما كاينش هنايا التعميل، ما كاينش متطابقه هامه. الوغ ضروري نمشيو لدلتا. غادي شنو ندير في دلتا؟ بي او كاري نعاود نذكر بها، انا اكسبري كنتعمد انني نعاود لهادو باش تعقلوا عليهم. موان 4 ا سي ايتيغال، بالنسبه لبي يعني موان 2 او كاري موان 4 فوا بالنسبه ل ا هي 1 فوا بالنسبه للسي هي موان 8. هكذا دونك غتولي لنا موان 8 ايتيغال. دونك بالنسبه لدلتا نعاودو نحسبو هنا 4 الموا في الموا كتولي لنا بلوس، دونك بلوس 32 est égal à 6 plutôt 36 supérieur strictement à 0. alors حتى في هذه الحاله عندنا جوج ديال الحلول. داكوغ غادي يكون عندنا جوج ديال الحلول، جوج ديال لي زونتيسيدون. دونك غادي نجي نكتب هنا par suite x est égal à moins b moins racine delta sur 2a est égal, ou bien هادي خصنا نحيدو هاد مكانش عكس هنا، ou bien x est égal à moins b plus racine delta sur 2a. دونك هادو هما الحلول اللي عندنا دلتا supérieur strictement à 0. الوغ نرجعو هنا ونعوضو بالنسبه لبي. الوغ غادي نرجعو لهادي، نحاول نوضحها هنا في الورقه باش نحطها هكذا باش تبان. الوغ نرجعو لهادي، هنا عندنا هادي هي المعادله اللي عندنا x au carré moins 2x moins 8. بالنسبه لبي هي موان 2، دونك غادي نكتب هنا موا مع الموا تولي لنا 2 موا راسين ديالتا سيتادير راسين 36 سور 2 ا 2 فوا 1 est égal. نولي نكتب هنا باش ما نرجعش موان بي، دونك موا مع الموا تولي لنا 2 هنا، غادي بلوس راسين 36 لان ديالتا لقيناه 36. لاحظوا معايا هنا 2 فوا 1. داكوغ. الوغ نحيد دابا هاد الورقه هادي باش نخدم ايتيغال ونخدم هنا 2 موان 6 سور 2. غادي نحسبو هادي شحال تولي، هادي تولي موان 4 سور 2 اللي هي موان 2. نجي نحسب هادي 2 بلس 6 سور 2 8 سور 2 est égal à 4. دو لي زونتيسيدون. دابا لقينا لي زونتيسيدون، لقينا جوج ديال الحلول ديال هاد المعادله هادي. دونك اف دو اكس ديال على 7 لقينا عندها جوج ديال الحلول، بمعنى لقينا جوج ديال الاعداد الا عوضناهم هنا كنلقاو الصور ديالهم هما 7. دونك لي زونتيسيدون دو 7 هما موان 2 et 4. d'où les antécédents de 7 par f 100 هما غادي يكون عندنا موان 2 et 4. دونك عندنا جوج ديال لي زونتيسيدون. الوغ في هاد الحاله ولاو عندنا جوج ديال لي زونتيسيدون اللي هما موان 2 موان 4. دونك الا لاحظتوا بان لي زونتيسيدون ممكن يكونوا اكثر من واحد، وممكن ما يكونش كاع لي زونتيسيدون، بمعنى ما كاينش في مجموعه التعريف اصلا داك العدد. الا ما كانش عنده انتيسيدون بمعنى ما كاينش في مجموعه التعريف، بمعنى ما كاينش بلوتو ما كاينش شي واحد في مجموعه التعريف اللي الصوره ديالو كيعطينا داك العدد. بالنسبه لي زيماج كيكون واحد، بالنسبه لي زيماج كيكون عنصر وحيد. اما بالنسبه لي زونتيسيدون ممكن يكونوا واحد، ممكن يكونوا جوج، ممكن يكونوا ثلاثه. داكوغ. الوغ كملنا مع هذا التمرين الاول. اظن انه بسيط بزاف، ولكن حاولوا تخدموا عليه. حاولوا نتوما تحطوا دي زيكزارسيس غير بوحدكم. خذوا واحد لا فونكسيون هنا بدلوا، خذوا شي فونكسيون اخرى بدلوا، وحاولوا تبدلوا هنايا الارقام ولا وخدموا عادي، وصيفطوا لي في الواتساب. انا داير اللين ديال الواتساب، صيفطوا لي باش نصحح لكم. الوغ اي حاجه كتوصلني في الواتساب انا كنحاول نصحها. داكوغ. نمشي دابا ليكزارسيس 2. غادي نمشي ليكزارسيس 2 هو هذا. بالنسبه ليكزارسيس 2 شنو عندنا هنا؟ بالنسبه ليكزارسيس 2 عندنا اون فونكسيون ديفيني بار سا كورب سويفونت. دونك عندنا من لانترفال موان 3 حتى ل 5 عندنا عطاونا غير لا كورب. دونك ممكن لا فونكسيون ديفينيوها دابخي لا فورميل بحال هنا في هذا التمرين هذا. عطينا اكس او كاري موان 2 اكس. ممكن يعطيونا يقولوا لنا نعرفوا انطلاقا من المنحنى، عطاونا المنحنى ديالها وحنا غادي ندرسوا انطلاقا من المنحنى. الوغ بالنسبه للمنحنى هو هذا. داكوغ. موان 3 عندنا حتى ل 5. دونك هنا من موان 3 حتى ل 5 باساكو d'après la figure déterminée. donc d'après هاد لا كورب غادي نحددوا لي زيماج ولي زونتيسيدون. دونك كاين الطريقه الاولى بالنسبه للتمرين الاول، هو هاد الطريقه كنحسبوا كنعوضوا مباشره وكنحددوا.
كاين طريقه ثانيه عطاونا الشكل كنحددو لي زونتيسيدون و لي زيماج باغ لا كورب. الوغ غادي نجي ندير هنا، غادي نوضح هنا هاد لا فونكسيون نحتاجها، غادي نجي نكتب هنا اكزرسيس 2. دونك غادي نكتب هنا اكزرسيس 2. اكزرسيس 2. دونك بالنسبه للصور اللي عطاونا، دونك ديتيرميني ليماج دو 3 موان 3 5 1 0 بار لا فونكسيون اف لي زونتيسيدون دو 2 1 موان 1. دونك هاد الناقصه راه جات هنا غادي نحيدها من هنا، موان 1 بار لا فونكسيون اف. داكوغ غادي نمشي نكتب هنا، نبداو بالسؤال الواحد. دونك غادي نكتب هنا d'après la figure on a. دونك غادي نحددهم غير انطلاقا من الشكل هاد لي زيماج. دونك شنو بغينا ليماج دو 3 موان 3 5 1 اي 0، نكتبهم هنا ومن بعد نحددوهم. دونك عندنا اف دو 3 est égal f moins 3 est égal f de 5 est égal، ونمشيو عاوتاني لي زوطر اللي هما f de 1 est égal puis f de 0 est égal. دونك بغينا نحددو هاد لي زيماج هادو. داكوغ انطلاقا من الشكل هنا غادي نحددو هاد لي زيماج اللي راهم عندنا هنا. غادي نمشيو للشكل ونشوفو شنو عندنا باش نقدروا نحددو هاد لي زيماج. الشكل شنو عندنا؟ نمشيو دابا ل3 غادي ناخدوها على محور الافاصيل. شوفوا معايا هاد الاعداد اللي كنديروهم هنا لداخل اللي كنحسبوا لهم الصور كيكونوا على محور الافاصيل. داكوغ غادي يكونوا على محور الافاصيل. هاد الاعداد اللي نلقاوهم هنا غادي يكونوا على محور الاراتب. لاكس ديزوردوني هذا كنسميوه لاكس ديزوردوني، هذا لاكس دي زابسيس. الوغ نمشيو ل3 في لاكس دي زابسيس. نمشيو عند 3، ناخذ قلم الرصاص نمشي عند 3 هي هذه. داكوغ دونك نمشي عند 3 غادي نشوف بالنسبه ل3 في ليماج ديالها. دونك شنو غادي ندير؟ غادي نشوف هنا، لاحظوا معايا كنهود بشكل عمودي هنا، كنشوف التقاطع مع محور مع المنحنى وكندير الاسقاط العمودي على محور الاراتب كاعتبر 2. الوغ هنا كاينه ليماج دو 3، الصوره ديال 3 هي موان 2. غادي نجي نكتب هنا موان 2. غادي نمشي دابا لموان 3. داكوغ نمشي لموان 3 هي هذه موان 3. كنمشيو لمحور الافاصيل. داكوغ ملي كنحسبوا لي زيماج هادو اللي كيكونوا هنا ديما كيكونوا في محور الافاصيل. نمشي لموان 3. موان 3 غادي ندير واحد المستقيم عمودي نورمالمون خصني، اللي ما عنديش مربعات كندير واحد المستقيم عمودي على هذا الشكل. المنحنى ممكن يكون هنا ممكن يكون دابا المنحنى راه هنا. دونك التقاطع غادي يجي هنا، غادي نمشي عاوتاني بشكل عمودي من هنا، غادي نمشي بشكل عمودي غادي يكون التقاطع هنا. الوغ ليماج دو موان 3 هي 2. لاحظوا معايا نمشي بشكل عمودي هنا، خصنا ندير واحد الزاويه قائمه هنا. ديجا عندي المربعات هنا كندير زاويه قائمه. دونك كنلاحظوا بان ليماج دو موان 3 هنايا هي 2. دونك غادي نجي نكتب هنا 2. نمشي دابا ديال 5، نمشي نحدد ليماج دو 5. ديما راني خدام في محور الافاصيل، ديما كنمشي لمحور الافاصيل. نمشي لمحور الافاصيل 5 هي هذه. الوغ بالنسبه ل 5 شنو هي ليماج؟ درت واحد المستقيم هنايا هيا عمودي، التقاطع ديالو مع المنحنى فين كيجي؟ التقاطع ديالو كيجي هنا. داكوغ نعاود ندير واحد المستقيم عمودي وكيمر من هاد النقطه هذه. بحال هنا درنا واحد المستقيم عمودي كيمر من 3 كتقاطعوا مع المنحنى هنا وكنديروا الاسقاط نفس الطريقه. التقاطع ديال المستقيم العمودي مع المنحنى يتقاطع مع هنا. الا درنا الاسقاط لهذه على محور الاراتب شنو يعطينا؟ يعطينا النقطه بشحال كتساوي 0. داكوغ 0. الوغ نجي هنا ونكتب 0. الا كان المنحنى كيتقاطع مع محور الافاصيل، دونك بالنسبه للصوره ديال هاد النقط اللي كيتقاطع فيهم الصوره ديالهم كيساوي 0، ديما كتساوي 0. داكوغ كنديرو الاسقاط كيعطينا 0. نمشيو لواحد. الوغ واحد شنو ندير؟ نمشي عند واحد في محور الافاصيل، المحور الافقي. نمشي لواحد هي هذه. نفس الطريقه ندير واحد المستقيم عمودي اللي هو هذا عمودي كيتقاطع مع المنحنى في هاد النقطه هذه. الوغ شنو غادي ندير موراها؟ غادي ندير الاسقاط على محور الاراتب. غندير الاسقاط على محور الاراتب. دوك غتجي لينا النقطه الى سقط. لاحظوا معايا الاسقاط ديال واحد هنا. الوغ موان 1 غادي نمشي دابا ل0. بالنسبه ل0 شنو غادي ندير؟ بالنسبه ل0 نشوفوا 0 هو هذا. الوغ التقاطع بحال اللي كناخذوا محور الاراتب التقاطع ديالو مع المنحنى هو هذا. الا درنا الاسقاط على محور الافاصيل كيبقى في نفسه. دونك نفس النقطه هنايا 0. الوغ ليماج دو 0 est égal à 0. داكوغ ليماج دو 0 est égal à 0 صافي، لان الاسقاط على محور الاراتب غادي يبقى في نفس النقطه. الوغ ليماج دو 0 في هذه الحاله est égal à 0. لاحظوا معايا هنا
دونك بالنسبه لزيرو عندها جوج ديال لي زيماج، زيرو عندها جوج ديال لي زونتيسيدون بليتو، عندها جوج ديال السوابق، كاين زيرو وكاين 5، كاين زيرو وكاين 5. داكوغ. نعاود قلنا ليماج دو زيرو est égal à زيرو و ليماج دو 5 est égal à زيرو. دونك زيرو عنده جوج ديال لي زونتيسيدون، عنده 5 وعنده زيرو. هذا بالنسبه لي زيماج. دابا نمرو غادي نمشيو نشوفو لي زونتيسيدون. نكتب هنا نمشي لا دوزيام كيستيون اللي هي les antécédents de 2 et 1 moins 1 pareil. Donc غادي نكتب هنا بلوتو نجي نكتب هنا غادي نكتب هنا les antécédents. Donc la deuxième question avec la première question, la deuxième question les antécédents. نبداو ب 2. alors 2 ندير هنا واش سون ولا اي، غادي نشوفو واش كاين جوج، واش كاين واحد، واش كاين ثلاثة اكسيتيرا. الوغ شنو ندير دابا الا بغيت نحدد لي زونتيسيدون؟ شنو خصني ندير؟ بالنسبه لي زونتيسيدون ما نمشيش للمحور الافاصيل، لي زونتيسيدون كنمشي للمحور الاراتيب. بالنسبه لي زيماج الا بغيت نحدد لي زيماج كنمشي للمحور الافاصيل وكندير الاسقاطات. دابا غادي نمشي للمحور الاراتيب لان هذا كاين واحد العدد خصني نشوف، بمعنى خصني نقلب على العدد اللي الصوره ديالو كتساوي جوج، العدد اللي الصوره ديالو كتساوي جوج. شنو ندير؟ نمشي للمحور الاراتيب نقلب على جوج، هي هذه نقلب على لي زونتيسيدون. دابا لي زونتيسيدون ناقصني واحد الاس بلوتو. الوغ شنو غادي ندير؟ نمشي عند جوج غادي ندير لها الاسقاط او نرسم واحد المستقيم عمودي عاوتاني على هذا المحور الاراتيب، نشوف التقاطع ديالو مع المنحنى، يتقاطع مع المنحنى هنا. هاد النقطه هادي نديروها الاسقاط العمودي على محور الاراتيب الافاصيل عفوا. دونك يجينا في 3. الوغ لي زونتيسيدون دو 2 عندنا غير واحد اللي هو موان 3. داكوغ. لونتيسيدون ديال 2 هو موان 3، بمعنى ليماج دو موان 3 ايت ايكال ا 2. وهي نقدروا كاع نجيبوها من هنا لان لاحظوا معايا هنا ليماج دو موان 3 ايت ايكال ا 2. موان 3 هاد 2 هي ليماج دو موان 3 وهاد موان 3 هي لونتيسيدون دو 2. ولا نجبدوها من الشكل بهاد الطريقه هادي دو موان 2 اي لان عندنا غير واحد معندناش بزاف اي موان 3. نمشيو دابا للعدد الاخر اللي هو 1. نمشيو ل 1 سون لا اي نديرو نخليوها كنمشيو لان غادي يكون عندنا واحد نورمالمون. نمشيو لواحد. بالنسبه لواحد فين غادي نمشيو لواحد؟ غادي نمشيو للمحور الاراتيب. قلنا ديما نمشيو للمحور الاراتيب في لي زونتيسيدون. الا بغينا نحددو السوابق غادي نمشيو للمحور الاراتيب ونوضعو نقلبو على واحد هي هادي، غادي نديرو واحد المستقيم عمودي عاوتاني من هنا يتقاطع هنا. لاحظوا معايا مستقيم عمودي غادي يتقاطع هنا. الوغ هنا ندير الاسقاط على محور الاراتيب غادي يجي هنا. داكوغ غادي يجي هنا. الوغ لونتيسيدون ديال واحد هي موان زا، بمعنى كاين واحد العدد اللي ليماج ديالو كيعطينا واحد اللي هو موان زا. دونك ليماج دو موان زا ايت ايكال ا 1 ولونتيسيدون ديال 1 هو موان زا. الوغ غادي نكتب هنا موان زا. نمشي دابا غير واحد ما عندناش بزاف. نشوف دابا فين كيتقاطعوا. الا كيتقاطعوا في جوج النقاط خص يكون عندنا جوج لي زونتيسيدون. الا كيتقاطع غير في واحد النقطه في المنحنى عندنا غير واحد. نمشيو دابا لموانزا. غادي نمشيو لموانزا. بالنسبه لموانزا تبعوا معايا. دونك شنو غادي نديرو؟ قلنا غادي نمشيو نرسمو واحد المستقيم عمودي. نمشيو لموانزا. موانزا فين ناخذوها؟ موانزا ناخذوها في محور الافاصيل، محور الاراتيب عفوا. ناخذوها في محور الاراتيب، ناخذوها هنا لان كنقلبوا على لي زونتيسيدون. غادي نقلبوا على لي زونتيسيدون. الوغ ناخذ هنايا موان. شنو غادي ندير؟ غادي ندير واحد المستقيم عمودي على محور الاراتيب وكيقطع المنحنى في النقطه اللي كيقطعها. الوغ شنو كيقطعها في جوج ديال النقاط. لاحظوا معايا كيقطعها في جوج ديال النقاط. داكوغ. دونك بحال لي زونتيسيدون غادي يكون عندنا جوج ديال لي زونتيسيدون ماشي غير واحد. دونك كاين هذا نرسم هكا. كاين ندير الاسقاط دابا على محور الاراتيب لافاصيل هكا. كاين هذا وكاين هذا. دونك عندنا جوج ديال لي زونتيسيدون. داكوغ. كاين هذا وكاين هذا. بالنسبه للقيم هنا غادي نزيدوهم هنا. هنا كاين نورمالمون غادي يكون هنا واحد هو هذا. وهنا شنو غادي يكون؟ غادي يكون 4.5 ولا 9 على 4. نديرو حنا 4.5. دونك كتبان من خلال الشكل. انا تعمدت ما نعطيكمش القيم اكزاكت باش نتوما تقلبوا عليها. وكنلاحظ بانه مجموعه يمكن واحد ولا جوج ديال التلاميذ اللي صيفطوا لي الاجوبه اللي عندهم صحاح، الباقي ما داروليش هاد 4 على 5. الباقي عطاو لي غير واحد، داروا غير واحد. بار كونطخ هنا كاين جوج ديال لي زونتيسيدون ما كاينش غير ناقص واحد. كاين واحد وكاين 4.5 100. غادي نكتب هنا 1 اي 4.5 الا ما عرفناش على شكل كسر. سينو على شكل كسر هي 9 على 2.
نقدروا نديرو على هاد الشكل هذا الا بغينا نكتبو. داكوغ. دونك هنا شحال عندنا؟ عندنا جوج ديال لي زونتيسيدون، كاين 1 وكاين 4,5، كاين 1 وكاين 4,5. داكوغ. دونك هذا بالنسبه لي زونتيسيدون. الوغ لي زونتيسيدون نعاود نذكر بالنسبه نعاود لي زيماج. بالنسبه لي زيماج شنو كندير الا بغيت نحدد لي زيماج؟ الوغ شنو غادي ندير؟ بغيت نحدد ليماج دو 3 موان 3 5 1 0. شنو ندير؟ غادي نمشي لمحور الافاصيل دابا وناخذ هاد النقطه 3، نمشي لمحور الافاصيل نطبع على 3 هي هادي. غادي ندير واحد المستقيم عمودي كيتقاطع مع المنحنى هنا. الوغ هاد النقطه نديرها الاسقاط هنايا، كنلقى هي ناقص جوج، غادي نجي ندير هنا ناقص جوج. نفس الطريقه بالنسبه لموان 3. الوغ موان 3 غادي ندير لها واحد المستقيم عمودي هكذا، غادي يتقاطع مع المنحنى هنا، ندير الاسقاط غيعطيني 2 اكسيتيرا. ونفس الطريقه هذا بالنسبه لي زيماج. اما بالنسبه لي زونتيسيدون لا، كنمشيو للمحور الاراتيب. داكوغ. بالنسبه لي زونتيسيدون كنمشيو للمحور الاراتيب. بغينا لونتيسيدون ديال 3 نقدروا نزيدوها هنا، نديروها بين قوسين باش تفهموا اكثر. معنى لونتيسيدون ديال 2 هي 3، ستادير كو اف موان 3 est égal à 2. وهنا شنو عندنا؟ f2 moins 1 est égal à 1. هكا كنقصدو 1 est un les antisédons de 1 et moins 1 بمعنى l'image de moins 1 et 1, l'image de moins 3 et 2. L'image de 1 et moins 1, l'image نكتبها هنايا هكا، l'image de 1 est égal à moins 1 et l'image de 4,5 est égal à aussi moins 1 هكا. داكوغ. هادو هما لي زونتيزون. الطريقه باش كنحددو لي زونتيزون بمعنى خصني نقلب على هاد الاعداد اللي الصور ديالهم كيعطي لي هاد ناقص واحد، نقلب على هاد الاعداد اللي الصور ديالهم ناقص واحد. وكنلاحظوها في الشكل، لاحظوا معايا في الشكل.